السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا. كالعادة ندير لكم live. دخلنا ال couvre-lit هذايا تاع ميكيات تاع دراري او كاين بقوه. مرحبا بكم، بارطاجيو لنا غير ال live، بارطاجيو لنا ال live. وكاين جديد، كاين بساطة تاع 50 mille هم كاينين. غدوة صباح يكونوا مول العشاء ان شاء الله ندير لكم live عليهم هما وال draps. دخلنا ثاني drap بمخايدو. شنو شباب؟ هذا tissu في الشباب تاع 65 mille، هذا يدار 65. المهم couvre-lit كاين، زيد rideau فما خلي طلع شوية دقيقة دوك نبداو، خلي يطلعوا شوية ونبداو. المهم عندنا هذا ال rideau ثاني شباب بزاف، هذا شباب fibre هذا ما شاء الله. افتح لنا خير الدين. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. la housse كيف كيف كاينة، كاين البضاعة، كاين جديد. مرحبا بكم. Bon زيد les panneaux كيف كيف دخلونا بزاف les modèles في les panneaux، كاين بزاف les modèles. عندنا ال rideau هذا ثاني راه كاين تاع الوردة تاع 150 راه كاين. مرحبا بكم. وعندنا تاع 240، هذا يا راهو 150. بارطاجيونا غير ال live الله يجازيكم. نذكركم عنوان المحل ولاد عيش الجواجله في ظهر البريد، في ظهر البوسطه. Les panneaux كاينين بقوة. مرحبا بكم. هاي تشوف خير دين، نبدا نشوف هذا ال rideau هذا هي 170,000 و تاع 150 شوية فارغ عليه، هذا chargé حاجة شابه بزاف وعريض، هذا في العريض او بالمقلوب الوجه تاعو منا. شفتو خير الدين؟ هذا شباب بزاف ومشانا ما شاء الله. هذا جبناه البارح. سلام. كاين rideau كوزينه، rideau كوزينه كاين، كاين rideau كوزينه. هذا 170,000 chargé وفي les couleurs، في les motifs، même les motifs يتبدلوا، les motifs فيه بزاف. كاين في الياسمينه هذا ثاني شباب، في الياسمينه هذا ما شاء الله وعريض، عريض ما شاء الله. في les couleurs، في les motifs يتبدلوا، les motifs تاعو يتبدلوا. كاين هذا شباب، bande عريضة شباب بزاف. كاين ال rose تاعو ثاني، هذا موديل. عندنا هذا في ال gris ثاني ما شاء الله، هذا شباب بزاف. السلام عليكم. كاين بساط زوج ب70، زوج ب70. ما جبناش شبيحة اليوم ماشي حاجة، ما حبيناش نديروهم live. تاع 50,000 غدوه ان شاء الله كاين بقوة، تاع 50,000 كاين، تاع 70,000 كانت كمية قليله ما حبيناش نديروها في ال live باش ما نشوشوش عليكم. المهم خلاصت كمية قليله، خلاصت اليوم مر الجمعة جبناها. غدوه ان شاء الله تكون تاع 50,000. دوك شوية مور العيشة ان شاء الله نديركم live عليها تاع 50,000 زوج ب100 شابه بزاف. المهم هذا ال rideau 170,000 chargé في les couleurs، فيه بزاف les modèles. هذا 170,000 حاجة في الشباب صح. نروحوا لهم الكوفرطه ثمان، عطينا شو كوفرطه 160,000. هذه كوفرطه شابه بزاف، شاهي خشينه ومحفره 160,000، 160 حاجة شابه بزاف. هاهي الله يبارك، هذه في البوردو شابه بزاف، couleur ها ما شاء الله. هاي تبان في الفوشيه في ال live، هي بوردو صح. زيد عندنا ال bois de rose ثاني شابه بزاف، هاي bois de rose تاعها ما شاء الله 160. مرحبا بكم. زيد فيها، وزيد واش فيها ثاني؟ فيها ال marron، ال grenat، ال gris، فيها بزاف les couleurs. هذه ال marron فيها الباج تاعها ثاني، هذه في ال marron صح. C'est bon لما تفتح صح. هاي الباج تاعها ثاني شابه، فيها ال gris، ال gris هاهي ثاني ما شاء الله، وفيها ال grenat صح. هذيك rouge ال grenat اللي درناها صح. وعندنا هذه ال à carreaux 150، هذه هي ثاني 150,000 شابه ثاني، خشينه وثقيله. هذه خشينه، هذه فخشينه وما يحسبوها تاع 95، هذه تاع 150 خشينه وثقيله شابه. فيها les couleurs، هذه 150 واللي وريناها قبلها ال uni 160 صح. عطينا ال jeté ما زين، جيبها هنايا، جيبها هنايا. صح. زيد les panneaux كاينين تاع 100 هذا شحال راهو؟ 190، 195، 195. ها شباب، شباب بزاف. ها في الشباب les panneaux تاعو شابين بزاف. كاين هذا في الموضوع. ها هو شباب، ها كاين مفتوح ما شاء الله. les couleurs فيه كامل شابين. عطينا غير les couleurs. راني noir ها. صح، واش نقول؟ طريحات تاع 70 جبنا منهم ان شاء الله بربي. يعطيكم الصحة الخدامين ما شاء الله. خدينا وقايم بها. كيفاش نجي المحل؟ المحل جاي في ولاد يعيش بليده، ولاد يعيش la poste تاع جواجله، la poste تاع جواجله في ظهرها جاي. كيفاش تجي؟ مانيش عارف انايا من تجي. المهم بني مارد، اللي يجي من Alger بني مارد تطلع منطقة صناعية، تطلع ولاد يعيش في ظهر البوسطة. GPS دير ولاد يعيش جواجله، la poste تاع جواجله توصلك المحل. صح فيه بزاف les couleurs. المهم 195,000. صح les jetés راهم كاينين، راهم دخل هذا الموديل تاع الحجرة 50,000، 25,000 la pièce. دخل هذا ثاني شباب في الروج، في كل واحد فيه les couleurs. المهم 50,000، زوج 50، وحده 25. دخل ال moucheté هذا ثاني شباب، ال moucheté هذا روعه. صح ال moucheté نروحوا لهم، هذا يا 50,000، زوج ب 50,000، 25 في الحبة، نبيعو ب la pièce. تحب تدي هاي تشوف صاحبي، هاي تشوف. نروحو من هنايا نروحو لهم. tapis salle de bain مازال كاين، زدنا جا déchargينا اليوم منه، عندنا منه في ال dépôt راه مقرع الله يبارك. Bon tapis caniche، tapis caniche راهو كاين بزاف اللي كانوا يحوسوا عليه، راهو كاين في الصالون. Tapis caniche في الصالون عندنا noir وعندنا هذا هي ال beige dégradé. كان يمشي بزاف وحوسوا عليه، انا جبناه. هذا صالون 3 على 2، normalement 3 على 2 هكا ولا 180 على 180، لا ماني عارف. كاين زربية تاع فهمتي. Tapis chambre الاطفال كاين غير دوك شوية ان شاء الله نشارجيوه نطلعوه مع الصباح. هذه هي 500,000. Couvre-lit تاع 220 راهو كاين، هذا يا شباب بزاف، عندنا فيه بزاف les couleurs. 220 double face شباب، même ال tissu تاعو شباب، الله يبارك، سلعه ما شاء الله. 220,000. مرحبا بكم، وغدوه ان شاء الله نفتحوا من 7 حتى المول المغرب، وكاين جديد وكاين البضاعه. مرحبا بكم. هكا فيه بزاف les couleurs، هذا هي كاين منه. مرحبا بكم. ال matelas كيف كيف راهي كاينه، couette تاع 280 كاينه، 280 les couleurs كامل ما شاء الله. هاهم les couleurs في الشبه، كاين البضاعه. مرحبا بكم. المهم couvre-lit كاين تاع القضيفه 320 راه كاين منه. ال matelas راه كاينه بقوة كامل les dimensions، وعندنا في ال original D 30 ليكس، وعندنا في ال D 25 كاين بزاف، في ال D 30 normal كاين. Les nappes كيف كيف عندنا les nappes. مرحبا بكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم.